حنا هنا غادي نزيدو نطوروه ياك نزيدو نطوروه كيو إيكال أوميغا زيرو. شنو هي الدلتا أوميغا؟ ها هي R sur L. هي شنو هي؟ L أوميغا زيرو sur R. تو كور L أوميغا زيرو sur R. بغيتو نزيدو نطوروه شوي ها؟ شكون اللي فكروا واش نقدروا نعطيو بشي صيغه اخرى، لان حنا ها هي واحد العلاقه جد مهمه عندنا. نقدروا مثلا شوفوا ال سي اوميغا زيرو ايكال 1. نرجعوا غير مارش اريير داكور. اوميغا زيرو دونك اوميغا زيرو ايكال كوا كاري ايكال 1 سور ال سي ياك. دونك اوميغا صفر هي 1 على جذر ال سي. نقدروا نعوضوها هنا علاش غتعطينا غير سيروا معايا ال 1 سور ال سي الراسين سور ار ياك. Bon, j'ai pas de souci. Je continue mes calculs. J'ai Q égale L facteur de racine carrée ديال 1 على racine carrée هذيك ها شفتوها أوميغا 1 على racine carrée de L fois racine carrée de C sur R. C'est ça? Donc هذه نخرجها هي 1 على R في الوغ هذه هي راسين كاري ديال الكاري. إلا بغيت ندير لها هكذا باش نختزلها، باش نختزل هذه ما عادش تبقى وحدها. دونك هي راسين كاري دو ال سور راسين كاري دو سي. واش متفقين معايا؟ شوف باش يبان لكم هذه راه راسين كاري هذه كانت ال ياك فوا 1 سور 1. شوفوا جاتها هنا الراسين كاري de LC le tout sur R باش تبان لكم بان هذه خصها تختزل مع وحده هنا. غادي نكتبها هنا هي L كاري الراسين كاري دو L كاري فوا R فوا 1 ماشي فوا R كيدير هنا فوا 1 sur الراسين كاري دو L فوا راسين كاري دو C le tout sur R. هذه فرقتها. الوغ هذا مع هذا غادي يمشي تبقى الراسين كاري دو L racine carrée de L sur racine carrée de C, le tout sur R. Il y a 1 sur R, facteur 2, racine carrée de L sur C. Bon, ce sont des calculs. Donc, ce sont des calculs de cours. C'est-à-dire que, نقدروا نعطيوها بهذا الشكل 1 على R جذر L sur C. علاش؟ باش نربطوها علاش درنا هادشي كامل؟ حيدنا اوميغا صفر ها؟ لأناش عرفنا كيو. التعريف ديال كيو هذا هو اللي مهم، هو اوميغا زيرو سور دلتا اوميغا دلتا اوميغا. وعندي الدلتا اوميغا هي راه شفتوها هي ال سور ال. دونك هادشي حفظوه وغادي تخرجوا كيو. عرفوا كيو اوميغا زيرو هذه ها هي غتعوضوها وعندكم ال سي اوميغا صفر او كاري هي 1. دونك دي شوز اللي كيتعاودوا ديروا قراو الكور وعاودوه 2 ou 3 fois avant de passer les exercices. حتى الكور ما تحفظش ديمونطري ولو مره واحده، دير البرهان ولو مره واحده. كتب النيت علاش حطوا هذه دار هذه راهي الفوا غادي تخدموا الكور مزيان. لي زيكزارسيس اللي غانتوما تلاحظوا باش تشوفوا التمارين راه سي سامبل، يعني من مجرد هاد العلاقات نحاولوا نطبقوهم. Ne vous en foulez pas. غادي نزيدو نسميو واحد المعامل. دابا شفنا معامل الجوده ها هو واحد المعامل اخر عاود مهم واحد الدائره كتوقع هنا. شوفوا شتي هاد لابوبين مع هاد المكتف. حنا غادي نبينو واحد الظاهره جد مهمه. هنا عندنا او كامل وهنا او مفرقين. او ديال هذه او كلها. غادي ندير المونتاج باش يبان لكم. غادي نعاودو هنا ها هو وكاينه لا كاباسيتي وجينا لهنا ياك ودرنا واحد الجينيراتور وكنديروا له هكا. شنو المعنى ديال هكا؟ التيرناتيف تناوبي، هو جيبي في الغالب حي. دونك هنا ار وهنا ال وهنا سي. دونك هنا او غادي نسموه او هو هذا هو او ديالنا.
وهذه يو ار وهذه يو ال وهذه يو سي. متفقين معايا؟ الوغ يو ال وهذه يو سي ولا يو او، شي خطرات كندير ولا الكتريك ولا او سي، وهذه يو ال هاك ديال لابوبين. هاد المعامل الجوده غادي نعطوه بواحد الشكل اخر، بواحد الكتابه اخرى. لاحظ هاد معامل الجوده غادي نمسح هنا بو فاسي سوسي. عندنا عاوتاني تعريف عندنا U électrique ولا UE. U électrique ديال هاد الكاباسيتي. لا كاباسيتي كنعرفو شنو هي العلاقه اللي عندنا في لا كاباسيتي افوترافي؟ شنو هي العلاقه؟ غادي ترجعو للدرس اللي قبل، راه عطينا العلاقات ديال يو ال يو سي و يو ار في لو كورون التيرناتيف، يعني في التيار متنوع. حنا غادي غير نعاود نذكرهم. هنا لقينا واحد على سي اوميغا صفر اي صفر، هادي لا خديناه. و يو ال شكون غادي ذكروا شي شوي؟ ها يو ال هو ال اوميغا صفر فاش درنا العلاقات فرينيل اي صفر، و يو ار ما عنديش بيه الغرض هنا، هو ار اي صفر. انا اللي عندي الغرض بهاد الجوج، ياك انا عندي الغرض بهاد الجوج. لاحظوا كيو شنو لقينا في كيو؟ كيو معامل الجوده درناه هو اوميغا صفر على دلتا اوميغا صفر، قلنا هي اوميغا صفر على هاد ما بقاش هنا واخا ار سور ال، سي صح. واش لقينا هنا اوميغا صفر ار سور ال، هاد الدلتا هي ار سور ال، سي صح. هي ال اوميغا صفر على ار، هذه هي كيو. غادي نحاولوا نخرجوها من هاد الكتابات اللي عندنا. دونك j'aurai besoin effectivement j'aurai besoin de UR. U شنو هي UR؟ U شنو هي U؟ هاد U عند الرنين، هاد U U هي الزد بصفة عامة، ولكن عند الرنين اش قلنا الزد هي R، سي صح. إذا U هاد U هي زد، ار هي ار اي صفر. دونك غادي نديروها هنا. شوف هنا غادي نجيب ار من هادي، ار كتساوي اش؟ يو على اي صفر، غادي نجيها. هاد ال غادي نجيبها من هنا. شنو هي هاد ال؟ ال هي هادي مقسومة على هادي، سي صح. ال ايكال يو ال، يو ال على اي صفر. راكم متفقين معايا؟ اي صفر اوميغا، هذا ال هادي غادي نقسمها على هادي، حتى هادي الا بغيتها هنايا نخرج هنا السي سي فو فولي، داكور. او بيان غادي نكتفي بهادي ونشوف اش دارت. الوغ غادي نرجع لهنا الكتابه ديالي، هاد كيو. هاد كيو شنو هي؟ ال اوميغا، ها هي ال، هي غادي نعوضها، هي يو اش يو ال سور اي صفر اوميغا صفر فوا اوميغا زيرو فوا اوميغا زيرو، ياك سور ار. و ار شنو هي؟ شنو هي ار؟ هي يو على اي صفر. متفقين؟ دونك هنا غير جيت انا عوضت هاد ال بهادي، ها هي ال هي يو ال سور اي زيرو اي زيرو، داكور، فوا اوميغا زيرو، ولتحت ار عاودتها يو على ال. واضح؟ دونك جو كونتيني جو فاس سوسي. اذا كيو تساوي شنو؟ يو ال، شوفوا يو ال فوا اوميغا زيرو سور اشنو؟
اي زيرو اوميغا زيرو فوا لانفيرس ديال هذا اي صفر على او. متفقين؟ هذا مقلوب الكسر. هذا مع هذا غادي يمشي، هذا مع هذا غادي يمشي، اش غتبقى لي؟ او ال سور او. هذه مهمه. كيو تعريف اخر للكوفيسيون دو كاليتي، معامل الجوده ها هو تعريف اخر ديالو هنا. دونك نفس الشيء هي او سي على او. نفس الديمونستراسيون غادي ترجعوا تقلبوا السي افو تجوي حسبوه عاود نتوما غتمشيو من هذه العلاقه هذه اللي كتربط وديروا لا ديمونستراسيون. انا اللي عندي الغرض ان هاد الكوفيسيون دو كاليتي نقدروا نعرفوه بهذا الشكل، هو او ال هو او الكاباسيتي سور او، و او هي هذه من هنا لهنا. دونك هذه مهمه هذه القضيه. لاحظوا كيو كي داير اكبر من واحد، غلطوا معايا كيو راه اذا حسبتوا هذه ما كتلقاو اكبر من واحد. هاد كيو اكبر من واحد اش كتعنينا؟ ان او ال سور او كبر من واحد، يعني ان او ال اكبر من او. وردوا معايا البال الله يعطيكم الصحه. دابا حنا كنديرو او هنا و او ال كتكون كبر. كيفاش منين جا؟ حنا عطينا واحد الطاقه ديال 5 فولت، هنا كنلقاو 11 فولت. 11 فولت كبر. سو كون ابل افراط في التوتر، لا سور تونسيون. إذن هنا افراط في التوتر. نفس الشيء هنا، حتى او سي على او حتى هي اكبر من واحد. حتى هنا كبير هنا عند الوشيعه وعند المكتف. افراط هادشي كيحرق لي زاباري. دونك كنزيدو شي حوايج اخرين. اذا هذا اللي عطا الله. اذا غادي تعقلوا على هذه القضيه في الكوفيسيون دو كاليتي بلوس هذيك ار سور ال اللي لقينا في الكوفيسيون دو كاليتي. واش متفقين؟ بلوس هذه الكوفيسيون دو كاليتي بهذا الشكل ولا بالشكل الاخر اللي شفتوه من قبل، دي كيو كتساوي ال اوميغا زيرو سور ار. سي صح؟ الى هنا نكون قد وشكنا ماشي كملنا وشكنا على نهايه الدرس. اذا غادي نكملوا اش بقى لنا الطاقه. ديما بحيث كندوزو التوترات وهذاك كندوزو لما يسمى بالطاقه. غادي نشوفوا الطاقه هنا اش غادي تعطينا. داكوغ. غادي نشوفوا هنا انتقال القدره في النظام الجيبي. القدرة في النظام الجيبي داكور. القدرة في النظام الجيبي. إذا هنا غادي ناخدو لي كورون ديالنا حنا العاديين. عندنا واحد القضية الله يجازيكم بخير، اي ماكس. هذه اي ماكس في هذاك على جذر 2 هو اي. هذا تيار الفعال je crois. Bon, efficace. Je vois الفعال اسمحوا لي هنا التيار الفعال efficace. إذا التيار الفعال شنو هو؟ التيار يقسم على جذر 2. إذا إلا بغينا إي ماكس اش غتعطينا؟ إي ماكس هي جذر 2 في إي. حتى إي ماكس لا ميم شوز هي جذر 2 إي. لاحظوا دابا غادي نجي نكتب التيار ديالي هنا. عندي التيار والتوتر ياك. التيار عندي كتبناه هذاك النهار هو اي دو تي، هو اي ماكس. وشنو هي اي ماكس؟ هي جذر 2 اي كوسينوس اوميغا تي. داكوغ. اوميغا الا بغيتو تعوضوها ب 2 بي حنا غادي نخليوها اوميغا تي الجي بي. راه جي بي في النظام الجيبي يعني كوسينوس اوميغا تي. الوغ هذا التيار. والتوتر بطبيعة الحال او تي هو جذر 2 اش او افيكاس كوسينوس اوميغا تي، ولكن بلوس في دي فازاج. ما يخصهمش يكونوا كيف. فوقاش كيكون هذا صفر؟ فاش كيكون الراني وكيكونوا اون فاز.
حنا هنا بصفه عامه. اذا حنا هنا بغينا نشوفوا اشنو هي لا بويسونس. دونك واحد الجينيراتور هذا بحال مثلا هاد الداره درناها في واحد الجينيراتور. دونك اذا كان التيار غادي هاك، التوتر بطبيعه الحال غادي هكا، هذه هي او في اي، او في اي، هاد او في اي، هذه هي القدره، هي لا بويسونس. لا بويسونس ديما فاش كتجي واحد ثنائي القطب داخل فيه التيار وعندها مربوطيه واحد التوتر في التيار هي القدره. تعريف واضح؟ دونك غادي نمشيو حنا نطبقوا على هذا التمرين. اي هنا عندي في التمرين شنو هي اي؟ هي الراسين دو او كوسينوس اوميغا تي، ياك، بلوس في هذه هي اي فوا اش اي، يعني جذر جوج اي كوسينوس اوميغا تي. متفقين؟ العمليه الاولى هاد جذر جوج هي جوج، او في اي هي او اي، واش غادي يبقى لنا؟ كوسينوس اوميغا تي بلوس في فوا كوسينوس اوميغا تي. هاد القضيه غادي نشوف اش كتقول لنا في الرياضيات. غادي نمسح هذا ونرجع للرياضيات. جذر مشترك عندي انا اش بغيت؟ كوس ا في كوس بي، كوس ا كوس بي، كوس ا كوس بي. شنو لاحظ كتذكروا كوس ا بلس بي شنو هي؟ هي كوس ا كوس بي ناقص سين ا سين بي. ذكرتوا هذا؟ وكوس ا موان بي هي نيت غير كتولي زائد كوس ا كوس بي زائد سين ا سين بي. متفقين معايا؟ غادي نجمع هذا مع هذا، هذا نجمعو مع هذا، كوس ا بلس بي موان بلس سين ا كوس ا موان بي. اش غتعطيني؟ هذا مع هذا غادي يمشي، هذا مع هذا غادي يمشي. اش غتبقى؟ جوج من هذا، جوج كوس ا كوس بي. يعني ان كوس ا كوس بي هي غادي نجيب هذا لهنا، هي واحد على جوج اش كوس ا بلس بي بلس كوس بي كوس ا موان بي. هذا غير تذكير، بغيت غير نزيدو لكم هنا. دونك هذا زائد هذا مقسوم على اثنان، هو هذا. انا اش عندي؟ هذا في هذا. بحال قلت انا عندي هنا في التمرين هي اوميغا تي بلس في، و بي هي اوميغا تي. صافي غنطبق عليها. اذا غادي نجيو للتطبيق، جوج او اي هادي في هادي. دونك هادي في هادي، الا درت هذا هنا ودرت هذا هنا كتصبح عندي هادي هي ان دومي اش كوس شنو هي؟ هي اوميغا تي بلس في، ياك، بلس بي اوميغا تي بلس اوميغا تي هذه واحده، ياك، بلس كوس اش اوميغا تي بلس في موان بي موان اوميغا تي. واش متفقين معايا؟ ها ها بي ها هي اوميغا تي بلس في هي بلس بي بلس اوميغا تي ها هي. هاد الطرف موان بي هادي ناقص هادي ها هي في الوغ. هذا مع هذا غادي يمشي، هذا معها مع هذا جوج المرات وهذه في. دونك اش غادي يبقى؟ دو او اي ان دومي، هذيك الدو غادي نخرجها لهنا، كوسينوس هذه قلنا جوج المرات جوج اوميغا تي بلس في بلس اش هذه مشات بقات كوسينوس في. قضيه زينه هنا. بون j'efface ceci, ces rappels-là. Donc c'est un rappel de cours. دونك اش ولات عندي انا هنا؟ هاد بي علاش كنقلب انا دو تي خرجت لي هي، هذا مع هذا غادي يمشي، هي او اي اشنو؟ كوسينوس دو بي 2 اوميغا تي بلس في بلس او اي كوسينوس في. فرقتهم. مهمة هاد القضية هادي.
واخا. دونك هذه سي لا بويسونس اون جينيرال. لا بويسونس مويان دابا هذه لا بويسونس القدره بصفه عامه. دابا غادي نحسب القدره المتوسطه. القدره المتوسطه. بون في الرياضيات فاش كنهضروا على لا مويان ديال شي داله، لا مويان دو اف، هاد لا مويان دو اف، مويان دو اف في الرياضيات هي واحد على تي انتغرال دو زيرو ا تي دو اف دو تي دي تي. هذه في الرياضيات، هذه هي لا مويان، يعني المتوسط، القيمه المتوسطه ديال هذه الداله هي هذه. دونك انا شنو هي الداله عندي هذه؟ انا بغيت لا مويان ديال بي تي، هي بي بلا تي، هي انتغرال 1 سور تي انتغرال دو زيرو ا تي ديال اش؟ كوس يو يو اي cosinus oméga t plus 2 oméga t plus phi plus cosinus phi d de t. l'intégrale تاع الأصلية، ماشي الأصلية ولكن يعني أصلية ولكن في جوج النقط، يعني الصورة ديالها في جوج النقط. دونك واحد على تي صفر لتي، شوف غادي نخليها هكا، يو اي هاهي غادي نخرجها لبرا، اش بقات لي؟ cosinus 2 oméga t plus phi d de t plus intégrale de 0 à t هادو فرقتهم cosinus phi dt. هاي هادو غير الدالة الأصلية، غير نجي نطلع الدالة الأصلية وندير التي هنا واخا. الوغ جو في كونتينيي. دونك هي يو اي سور تي. لاحظوا هادي الأصلية ديال هادي جات من السينوس، هاهي السينوس 2 oméga t plus phi، ولكن sur 2 oméga.